بسم الله ما شاء الله خاوتنا، كاينه سلعه ربي يبارك نعرضها عليكم. هذه الحبة الاولى، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذه الحبة الاولى خاوتنا، هذا un mâle émou، شوفوا الله يبارك، émou scarpati super panaché، اللهم بارك. ها بسم الله ما شاء الله، هذا خاوتو قاعد تتاقل، الله يبارك. هذا la bague 2024، راكم تشوفوا خاوتنا، كان في سلاكه، ها les ongles كاع blancs، راكم تشوفوا السكربات اللي فيه panaché، ربي يبارك. ها الزعكه نقول قريب راهي كاع بيضة الزعكه. عندك الجناحتين les premières plumes راهم des blancs، ومنا ثاني ها les plumes blancs، الله يبارك. هذا في ال émou، هذا معمر دمه معمر، الله يبارك. ها بسم الله ما شاء الله. نروحوا لل mâle الثاني، بسم الله ما شاء الله. deuxième mâle، هذو خاوة، هذو خاوتنا، هذو des frères، هذو خاوة. هذا الثاني شحال شباب الثاني، الله يبارك. الثاني الله يبارك، الثاني بزاف شباب، الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. اللهم ارزق كل مشتهي وكل من قال امين يا رب العالمين. هذا الله يبارك، هذا les ongles blancs، بلا ما نحكي لكم على les ongles، راهي الطفرة هذه قوية بزاف خاوتنا. ها هذا خرج، هذا ماشي في ال émou، هذا في ال normal. راك تشوفوا ظهره كلاسيك، هذا راه في ال super panaché. ها les ailes كاع blancs، ها les deux، ها هذا فاني blanc، ها الزحكه ثاني بيضاء، الله يبارك. اللي يحب يخدم على روحو مرحبا به. السلعة قلب الحبة خاوتنا، la taille élégante، بسم الله ما شاء الله. ها هذا فاني bague 24. وكاينه حاجة نوريها لكم دوكا، مفقودة بالبزاف، حاجة extraordinaire. تبع الفيديو خويا، حاجة extraordinaire. كاين mâle هنايا tête aigle، نتوما شفتو mâle tête aigle في ال jaune، ها هو المفقود خاوتنا. ها المفقود تاع المفقود، الله يبارك. ها شو المنقار، شو ال bec خويا، شو ذيك la race، شو ذيك la race يا خويا العزيز، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خوتنا هذا mâle tête aigle في ال jaune، ها اللهم بارك، اللهم بارك وزد. mâle tête aigle في ال jaune، فيه les ongles blancs، هاكم تشوفوا فيهم، ها الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذا فاني bague 24، الله يبارك، لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف في les épaules عنده jaune في les épaules، شوف الله يبارك. خاوتنا هذا هو المفقود تاع المفقود، mâle tête aigle في ال jaune، اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. وعندنا femelle معاهم هذا ال jaune، هذه femelle jaune، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. فهذه bague 25. وعندنا femelle ها هي منا، هذه خارجه من panaché، هذه كلاسيك خارجه من panaché، ها اللهم بارك. خاوتنا اللي مهتم يتصل، عجبتك كاش حاجة دير لي عليها capture d'écran وبعثها لي خويا.